بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور النور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم يا عزيز تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك يا عزيز. اللهم يا جليل تجللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جليل. اللهم يا وهاب توهبت بالهبة والهبة في هبة هبتك يا وهاب. اللهم يا عظيم تعظمت بالعظمة والعظمة في عظمة عظمتك يا عظيم. اللهم يا عليم تعلمت بالعلم والعلم في علم علمك يا عليم. اللهم يا قدوس تقدست بالقدس والقدس في قدس قدسك يا قدوس. اللهم يا جميل تجملت بالجمال والجمال في جمال جمالك يا جميل. اللهم يا سلام تسلمت بالسلام والسلام في سلام سلامك يا سلام. اللهم يا صبور تصبرت بالصبر والصبر في صبر صبرك يا صبور. اللهم يا مليك تملكت بالملكوت والملكوت في ملكوت ملكوتك يا مليك. اللهم يا رب ترببت بالربوبية والربوبية في ربوبية ربوبيتك يا رب. اللهم يا منان تمننت بالمنة والمنة في منة منتك يا منان. اللهم يا حكيم تحكمت بالحكمة والحكمة في حكمة حكمتك يا حكيم. اللهم يا حميد تحمدت بالحمد والحمد في حمد حمدك يا حميد. اللهم يا واحد توحدت بالوحدانية والوحدانية في وحدانية وحدانيتك يا واحد. اللهم يا فرد تفردت بالفردانية والفردانية في فردانية فردانيتك يا فرد. اللهم يا حليم تحلمت بالحلم والحلم في حلم حلمك يا حليم. اللهم يا قدير تقدرت بالقدرة والقدرة في قدرة قدرتك يا قدير. اللهم يا قديم تقدمت بالقدم والقدم في قدم قدمك يا قديم. اللهم يا شاهد شهدت بالشهادة والشهادة في شهادة والشهادة في شهادة شهادتك يا شاهد. اللهم يا قريب تقربت بالقرب والقرب في قرب قربك يا قريب. اللهم يا نصير تنصرت بالنصرة والنصرة في نصرة نصرتك يا نصير. اللهم يا ستار تسترت بالستر والستر في ستر سترك يا ستار. اللهم يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار. اللهم يا رزاق ترزقت بالرزق والرزق في رزق رزقك يا رزاق.
اللهم يا خلاق تخلقت بالخلق والخلق في خلق خلقك يا خلاق. اللهم يا فتاح تفتحت بالفتح والفتح في فتح فتحك يا فتاح. اللهم يا رفيع رفعت بالرفعة والرفعة في رفعتك يا رفيع. اللهم يا حفيظ تحفظت بالحفظ والحفظ في حفظ حفظك يا حفيظ. اللهم يا مفضل تفضلت بالفضل والفضل في فضل فضلك يا مفضل. اللهم يا واصل توصلت بالوصل والوصل في وصل وصلك يا واصل. اللهم يا لطيف تلطفت باللطف واللطف في لطف لطفك يا لطيف. اللهم يا قابض قبضت بالقبض والقبض في قبض قبضك يا قابض. اللهم يا غفار غفرت بالمغفرة والمغفرة في مغفرة مغفرتك يا غفار. اللهم يا جبار جبرت بالجبروت والجبروت في جبروت جبروتك يا جبار. اللهم يا سميع سمعت بالسمع والسمع في سمع سمعك يا سميع. اللهم يا كبير تكبرت بالكبرياء والكبرياء في كبرياء كبريائك يا كبير. اللهم يا كريم تكرمت بالكرم والكرم في كرم كرمك يا كريم. اللهم يا رحيم ترحمت بالرحم والرحم في رحم رحمتك يا رحيم. اللهم يا مجيد تمجدت بالمجد والمجد في مجد مجدك يا مجيد. يا مجيب يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا حليم يا عزيز يا نور النور يا لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الحمد لله الوهاب سبحان المجيد سبحان الصبور سبحان البصير سبحان المانع سبحان القيوم سبحان البر سبحان المعافي سبحان الأول سبحان المعز سبحان الظاهر سبحان الشافي سبحان الكافي سبحان السلام سبحان المؤمن سبحان المهيمن سبحان المصور سبحان الناصر سبحان الواحد سبحان الأحد سبحان الفرد سبحان الرحيم سبحان المؤخر سبحان المقدم سبحان الضار سبحان النور سبحان الهادي سبحان المقدر سبحان الجليل سبحان المجيد سبحان الرقيب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان من يشاء بقدرته ويعلم ما يريد بعزة سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان ذي العرش العظيم والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك المقصود سبحان الملك الموجود
سبحان الملك المعبود سبحان الحي الحكيم سبحان الله توكلت على الحي الذي لا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا نور السماوات والأرض يا لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء واصرف عني الضراء والبلاء والهموم والغموم وجميع الآفات ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.